مساء الخير حبايبي، شلونكم؟ يا رب كلكم تكونون بخير. بالبداية شكرا للكل على رسائلكم والأشياء اللي كتبتوها إلي على مود عيوني. أنا الحمد لله زينة. هذا الأسبوع رحت دكتورين، دا أخذ حاليا مرهم وقطرات. عيوني شوي حاليا أهون من قبل. اللي سألوني شنو سبب هذا الشي، هو بسبب مشاهد البكي وبسبب الميك اب اليومي وبسبب الجيوب والتحسس اللي يصير بسبب الجو، فعيني تأذت من برا ومن جوا. بس لا، حاليا احسن من الاول. وانتو طمنوني عنكم، شكو ماكو؟ مثل ما تشوفون انا حاليا بالتصوير، عندنا اليوم مشاهد. طبعا احنا من 7 لا مو من 7:30، من 8:30 بال set موجودين، والجو كلش بارد، ماكو شي جديد. نصور لكم الاشياء الحلوة راح تجيكم قريبا.